السلام عليكم يا العزاز يا الغاليين، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راحت للبيضاء، مدينة عين البيضاء، راحت لبلادي، راحت لمسقط رأسي حبيباتي. وصل الدخول المدرسي وياسمين يا ماما يا ماما يا ماما ازربي كسيني يا ماما. قلت لها وانا programmée، قلت نروح القالمة ولا سوق هراس ولا البيضاء. تسمى الزراتة مليحة وناسها ملاح حبيباتي، بصح الغلا وفيها فرد رود. عندنا بلاصة فيها كومباطا اسمها كومباطا، هذيك تشري منها القش، تشري منها الماعن، تشري منها كلش. حبيباتي كثر خيركم على كل les j'aime اللي ديروه لاختكم وكل التعاليق، ربي ان شاء الله يعلي مقامكم وربي يجعلها في ميزان حسناتكم على الوقفة نتاعكم اللي وقفتوها معايا. قناتي ما عندها حتى محتوى، ما عندي حتى واش نقدم لكم الا الدعاء. نقدم الدعاء لاخواتاتي، ربي ان شاء الله يستركم دنيا واخره. هذه طريق مدينة عين البيضاء، طريق بلادي، طريق اللي مدفونة فيها، راح نروح للمدينة مدفونة فيها يما وبابا وخويا واختي، طرقت عليهم حبيباتي. هنا البلاصة هذه هنا كانت اختكم سعاد، كنت نقضي وفين البلايص هذو، طريق مسكانه هذه. هنا رحت للفرصه هذه البيضاء اللي معروفة، داروها شغل على مدينة عين البيضاء. هذه جات شغل هذه البلاصة هذه تسمى نموت عليها، نعشقها البلاصة هذه، خاطرش فوت فيها طفولتي هنا وصحاباتي، ونقول لك خواتاتي يعني شوفوا حبيباتي، البيضاء يعني اللي ساكنين نواحي عين البيضاء، يعني مثلا زدراته، مثلا مسكانه، نقول لكم روحوا البيضاء، روحوا تكساو من البيضاء وكسيو ولادكم. كلش موافق، كلش كاين، كلش كاين، الا امك وباباك ما تلقوهمش تم حبيباتي، كلش كاين. حبيبتي ليلى يا شتي الفيديو نتاعي، قلت لي اختي ارملة ودارت العملية وعندها ولادها صغار، ربي يشفيها ان شاء الله يا ماما حنانه، ربي يشفيها، ربي يشفيها لولادها. باش نقول لك حبيبتي تتنوض لولادها ان شاء الله. يا الحزاز شوفوا كلش كاين، اللي حابة تكسي ولادها اللي يامات، احنا قريب يرجعوا الولاد للمدارس. نقول لك عليك وعلى عين البيضاء على route الصيفية. هنا البلايص هذو حبيباتي تربيت فيهم انا وصحاباتي وانا وخواتاتي، وانا هنا البلايص هذو هنا ونحبوا نقضي ونهبطوا هنا، كلش كاين. وواحد الحانوت لقيت هذا solde في البلاكيور، قال لي نفرغوا في المحل كل حاجة ب50، اي حاجة ب50. شوفوا تشوفوهم، والله تحيروا يعني. اللي حابة تكسي ولادها نقول لك روحي البيضاء، كلش باطل، كلش باطل. زراتها صح مليحة، ملاح ناسها، ناس ملاح تاع قدر وكلش. اما الغلا، اما الغلا، اما الغلا، الغلا ما حد ما يقدر يكسي يعني ربعه ولا. حبيبتي يا حبيبتي يا نساء قسنطينة، يا أحفاد الأمير عبد القادر، يا حبيبتي بعثي لي واحد التعليق اسم تاعو محمد الشافعي على ما اظن. قلتي لي يا سعاد، وانا اقامه تقعد فيها دارين، انا استاذه، قلتي لي انا استاذه عندي 20 سنة وانا نقري في الجامعة تاع الامير عبد القادر، قولي لي وانا اقامه. الاقامة حبيبتي مازالوا ما حددوهاش اكيد في قسنطينه، بصح الاقامة مازالت. قلتي لي باش نوقف معاها وكلش، ربي ان شاء الله يسترك يا حبيبتي. والله تعرفت باخوات، ربي يا بنتي يشتركم ان شاء الله. شوفوا حبيباتي هذوك المناقش تاع هذو تاع المشرف، كان تاع بكري على ما اظن ولا لا، كانت تشوفوا على المشرف ولا هي المشرف يا قيل. شوفوا والله 50. والبيضيات اللي راهم يتبعوا فيها من عين البيضاء، نقول لكم روحوا المحل هذا في route الصيفية او كلشي ب50 يصولديو. البسايس، شوفوا المناكش هذو حبيباتي يهبلوا هبلوا، تقولوا ذهب، تقول ذهب. هذا جبيني يا حبيباتي، كان تعرفوا جبيني. اكيد اللي من جيلي، من جيل 50 يعرف، من جيل السبعينات يعرف جبيني. كي يلبسوه مع الملحفه. التراث نتاعنا كلش يا حبيباتي. القرمات هذو ب50، كلش ب50، يعني حوايج، يهبلوا هبلوا. اللي ما عندهاش ذهب، تشري البلاكور تستر يديها ولا كيش ما كتكون مناسبة. وين راح الذهب درك حبيباتي؟ كاينه وحده، شوفوا اللي عندها ذهب نقول لك استحفظي بيه. كاينه وحده شاريه بكري، محزمه تاع المشبك، شريتها ب200 مليون، كي غلا الذهب وراحت الدنيا وجات الدنيا، عطولها فيها 500 مليون، 500 مليون حبيباتي. يعني الذهب اللي عنده ذهب وعنده كنز قادر يشري به سكنه. شوفوا البلاكيور واش مليح حبيباتي، من كل انواع القش، الصبابط، البشاكر، ملابس داخلية، les valises، les robes. والله وحده تسمى الغوب باكاجات jaune هكا سخفت عليها ياسمين نتاع مناسبات. خاوتي هنا في زدرات راهو كومباطا، روحي تشري الماعن شري من كومباطا، اشري القش من كومباطا، اشري الخضرة من كومباطا. فرد route البيضة كانت طريق قسنطينه، كانت طريق خنشله، كانت طريق مسكانه، كاين مريان، فيه كلش كلش كلش. هنا بعد ما شريت لها شوي حوايج حبيباتي دخلنا وحده البيزيريا. اكيد رحت البيضة لازمنا نذوق المحجوبه اللي البلاصة اللي كنت ناكل منها من صغري. هذه الحانوت نفس الحانوت مازالت لدرك وما روحتش حتى ذوقت la crème تاع البيضة عنده goût وحده. ايه واش راح نقول لكم حباتي، يعني شوفوا لي حبه تكسي ولادها اللي قرب العين البيضاء، نقول لكم روحوا العين البيضاء، فيها حوايج، فيها موافقين الحمد لله. شريت حوايج الياسمين موافقين، ما خصلها الصباط برك، مازلت ما شريت لها الصباط. هادو ثاني les soirées، هادو les robes soirée، يعني كلش كاين، كلش كاين وكلش موافق. Les robes mariage هادوك. المهم شوفوا، كاين اللي يكري، هذا يكري ويبيع في نفس الوقت، يكري ويبيع. يا حبيباتي واحد الاخوات قالوا لي سعاد كيف احنا انتي حاطين فيك المصداقية وفيك ثقة ودايرين فيك ثقة، وساعات تحطي عناوين مخالفة للمحتوى. والله يا ماما خويتي راكم تعرفوا سعاد وتعرفوا البير وخطاه كما يقول المصري، وكثر خيركم على الوقفة نتاعكم، ربي يجعلها في ميزان حسناتكم. كما قلت لكم ما عندي حتى محتوى وانتم واقفين معايا، وانما اليوتيوب يحب عناوين تجذب المشاهد، فهمتوا ماما؟ شوفوا دوك les robes حبيباتي، شوفوا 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 كلش يهبل وكلش روعه وكلش كاين في البيضاء. حبيباتي اليوتيوب يحب عناوين مشوقة كما يقولوا، عناوين كيش تخالف المحتوى باش يدخل المشاهد يشاهد. يا ماما خويتي واكم تعرفوا سعاد وتعرفوا عقليتها وتعرفوا البير وغطاه، وكنتم مع اختكم، راكم ديروا في الحسنات ب les j'aime تاعكم وبالتعاليق نتاعكم، راكم ديروا في الحسنات عند على مع. شوفوا يا حبيبتي هي الغب هذه ال jaune هذه اللي سخفت عليها ياسمين، جاية تهبل، شوف جاية تهبل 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 تهبل. 650، هذه 650، هذه غالية وتستاهل. شوفوا زي ما شوفوا سخفت ليها ياسمين، وانما شريت لها حوايج ساعة خفاف. يا من عاش يا من عاش حبيباتي، درت في البيضة حتى نشبعت، راحت البلايص. هذا مسجد عائشة ام المؤمنين في طريق خنشله، راحت البلايص اللي كنت نمشي فيهم بكري. درت انا وياسمين ولا ويني سخانه، رحنا من هنا جوية 9. شوفوا يا العزاز وشوفوا الريحة هذه نتاع اللحم اللي ترحي اللحم، شوفوا قد تهز كبيرة كبيرة، بقداه السومه نتاعها، inox vrai، يعني inox vrai تقعد لك مدى الحياة، بقداه 13 مليون. بصح شوفوا تهزلكم الشي اللي كاين، الغرس هي ترحي الغرس ترحي كلش. هذو البرم ثاني عجبوا لي نهار في العشاء تاع دارين، عندي برمه كبيرة خلاص يعني ما تليقش، هذه برمه متوسطه، عجبتني البرمة هذه حبيبتي متوسطه على كيف المناسبة. كيما الليلة وين طيبت شوي شخشوخه لدارين، طيبت في الكبيرة ما عجبنيش مليحة. المهم شوفوا.